طيب، موضوعنا اليوم عن المنطق. هلا محاضرة اليوم انا يعني بشجعكم انكم ما تكتبوا ملاحظات، كله مسجل وكل واحد بيقدر يتفرج عليه مرة واحدة. يعني بضمن لكم اليوم تتعلموا على الاقل 60 70% من اللي بقوله كمفهوم للكل، واذا ظل 20 30% 40% بس بتعيد الفيديو، المفروض تبقى فاهم كل شيء. فركزوا معي. هلا في المنطق، محاضرة اليوم بدناش نحكيها ندخل بتفاصيل مرتبة و reasoning procedures مرتبة. بدي اعمل لكم refresh عن اللي اخذتوه في المنطق، وبدي اعطيكم شيء ال story تاعت المنطق، قصة المنطق التاريخية. ف logic in general هلا اللي هي وجوز نخلص هيك تقدر تقولوا نص chapter 7 اذا بدكم. طيب، شو المنطق يا ايهاب؟ انك عندك مشكلة وتقدر تحللها، تجد لها حل يعني عن طريق المنطق. هل الكلام اللي بيقوله منطقي؟ لا. طيب، شو المنطق؟ طريق للصواب. تسلسل خطأ أو الصواب. تسلسل؟ تسلسل في حل المشكلة. تسلسل في حل المشكلة. هو يمكن فلسفة ربط الأشياء مع بعضها وبعدين أحكم عليه إنه هذا الشيء valid ولا invalid. يعني عنده رأي؟ أستاذ، إنه facts، في عندك facts وبناء عليها بيطلع result. عندنا facts وبناء عليها بيطلع results. طيب، لما نقول هذا الشيء منطقي، اللي بيقول إيهاب منطقي. بيقبل العقل يعني. شو يعني؟ بيتقبل العقل البشري. بيتقبلوا العقل البشري. شو رأيكم بهذه النقطة؟ موافقين على هاي الجانب؟ طيب. بتقبلوا العقل البشري بناء على شو؟ احكوا. بقارن مع شيء معقول اللي احنا متعرفين عليه، اللي انخلقنا واحنا بنعرف انه هذا صح وهذا غلط، فبنقارن انه هل هذا الشيء بيكون بتوافق مع احنا كيف بنفكر؟ ممكن يكون منطقي، ما بتوافق بكونش منطقي. بكونش منطقي. كل ما يخضع للخطأ أو الصواب فهو منطق، يعني أو يخضع يعني المنطق هي المسائل اللي أنا بقدر أوزنها يا صح يا غلط، بناء على هاي، بناء على مثلا أنا شو بشوف، على الثوابت اللي عندي ممكن أوزنها. فإذا قدرت أطلق على شيء إنه هذا الشيء صح، فبالتالي هو منطق يعني. هو منطق. إذا بدي أعطيه probability إنه والله جزء صح، أتوقع بصير حساب احتمالات. بصير شيء ثاني. أنا عنده تعريف ثاني للمنطق. كان شو معنات المنطق يا شو يعني المنطق؟ يعني ها؟ طيب، شو علاقة المنطق بالواقع؟ ما حدش أشار لها. المفروض يمشي معه، ما يناقضه. المفروض يمشي مع الواقع. مش يمشي معه، يعني احنا بنشوف مثلا حدث، مثلا انه هذا كرسي. هلا بقول اكلت الجامعة او شربت الجامعة قهوة. مش منطق. مش منطق. ليه؟ جزء كل طلاب الجامعة شربوا. هاي مشكلة لغة بتصير. غير خاضع لقوانين احكوا. خارج عن قوانين الكون. خارج عن قوانين المألوف. أو المنطق تبع اللغة، خارج عن منطق منطق اللغة. منطق المعنى. عن المعنى. كل الكلام اللي تقوله مزبوط. ممكن يكون المنطق بيستخدم الواقع. المنطق بيستعمل الواقع، مش بيستعمل. المنطق لازم مبني. مش مبني. ضمن. مش ضمن. هو بيوصف. بيمثل. المنطق الموجود عندنا هون هو reflection للظواهر اللي بنشوفها واستنتاجات اللي بنشوفها، مزبوط؟ طب هذا المنطق بشكل عام. طب شو المنطق اللي تعلمتوه في ال discrete math وفي المدرسة واليوم؟ True, false, and or, or not, there all, for all there exists. Oh. هلا هذا المنطق، هاي بوخذ وكأنه شكل رياضي. هي لغة عشان نحكي فيها المنطق الموجود هون، يعني مش احنا بنحكي عربي عشان نعبر عن اللي في ذهننا، مزبوط؟ فاللي تعلمته ال first order logic ولا propositional logic هو لغة عشان تعبر عن المنطق اللي كنا نحكي عنه قبل شوي. فبنقول logic allows the axiomatization. شو يعني axiomatization؟ جاي من axiom. شو يعني axiom؟ axiom مسلمات، مسلمات، او خلينا نقول logical statement، مش logical equation. Equation في ال differential كلها logical statement او axiom، جملة منطقية. فال axiomatization، وشو يعني نعمل axiomatization ل domain؟ يعني بنمثل ال domain، نوصف ال domain في ايش؟ في statements منطقية. فنقول انه المنطق بخلينا ان نوصف ال domain عن طريق جمل منطقية، وانه ايش؟ ها؟ وإننا نقدر نعمل reasoning حولها. ها؟ طيب هلا عادة في ثلاث اشياء لما نقول المنطق، نحكي على اللغة، لغة المنطق، في ثلاث اشياء بتلازم، اللي هو ال syntax تبعها. شو يعني؟ كيف بنكتبها؟ يعني ممكن تكتبيها بالقواعديا يكون خطأ، مزبوط؟ بس كمان في شيء اسمه ال semantics. شو معنى semantics بالمناسبة؟ دلالة المعاني. ال semantics معناها دلالة المعنى، دلالة المعنى. فبنشوف جملة منطقية، okay grammar صح، بس بتقول لي طب شو بتعني هاي؟ شو يعني and؟ شو يعني if؟ اي if if شو يعني؟ معناها اللي هو اللي بنسميه ال semantics. وبعد فلما نحط ال syntax وال semantics، طيب وبعدين؟ هلا ايش؟ بدنا كيف نستعملها في الاستنتاج. فخلينا نتذكر هذول الثلاثة اشياء اللي لها علاقة بالمنطق. خلينا نقعد شوية نحكي عن ال history شوي، شوي صغيرة جدا عن ال history of logic. صورة مين هاي؟ شايف؟ ارسطو. انت ارسطو. طيب شو عرفت؟ هو اللي بدأ في علم المنطق. وكأنه يعني هو انا خطأ احطه هو هون على المنحنى صفر من يوم ما بلش هو، لان الاشياء تبلش من واحد، بس مجازا تقديرا حتى بس نقدر نصور الموضوع. هو من اللي بلش بالمنطق، هو المنطق انواع، بس احنا بنحكي هون اليوم والمادة كلها على شيء بسموه المنطق الصوري، ال formal logic. مش منطق اللغة، بنحكي على منطق بسموه ال formal logic، او بالعربي اللي بيقرا كتب بسموه المنطق مرات الشكلي، بس في ناس بسموه المنطق الصوري. هذا هو المنطق اللي احنا بنحكي عنه. طيب وين هذا؟ قبل الميلاد. 322 قبل الميلاد. فبلش يحكي عن المنطق. بالمناسبة بتعرفوا ال inheritance في ال object oriented programming؟ بتعرفوا منين اجت هاي؟ بتعرفوا انه عملها؟ ارسطو. بتعرفوا والحيوانات تصنف الحيوان ممالك الحيوانات. الوراثي، التجنيس والوراثي في التجنيس هذا من ايام ارسطو. طيب هلا طيب مين هذا يا خوارزمي؟ ابن رشد حدا عربي. لا مشبه. واحد عربي. في حدا حكى صح، في حدا حكى صح، في حدا حكى صح، انا متاكد. ما حدش متاكد. خوارزمي. خوارزمي ليش كان يشتغل؟ ها؟ الجبر والخوارزميات. احنا هون بنحكي عن ال logic. أنه أكثر عالم عربي اشتغل في المنطق. او نقول اشهر شيء النا، بدناش نقول اكثر واحد. انه هو ابن رشد. هذا ابن رشد. افيروس. افيروس في انه وين انولد؟ في الاندلس. وين الاندلس؟ في قرطبة. فانولد في قرطبة. طب انو المعلم تبعه؟ انو المعلم تبع ارسطو؟ افلاطون. افلاطون، انو معلم ابن رشد؟ ارسطو. لا. معلم كم سنة بينهم؟ لا لا مش معلم مدرسته جاي مباشر يعني. لا مباشرة، اللي هو زمان كان الواحد يودي ابنه عند عالم عشان يعلمه. ابن با اول حرف با ضل حرفين. ابن ايش؟ لا مزبوط اللي الكلمة كانت، بس لا انت ما سمعتهاش مزبوط. ابن باجة. ابن باجة طبعا اشتغل في هاي الفترة من ارسطو لابن رشد مئات الفلاسفة اللي كانوا يشتغلوا في علم المنطق. هلا واستمر الموضوع، بس انا حطيت هذول نقول يعني key figures اللي لهم علاقة، خلينا نقول في المنطق اللي احنا بندرسه بال AI، الغزالي مثلا، في ناس كثير اشتغلوا في المنطق. طب مين هان؟ هذا ياباني ولا صيني ولا ايش بالضبط؟ مين؟ احكي. مش عارف، هو ياباني. مين؟ ابن لادن. هذا اللي بتعرفوه انتم عادة انه ملوش علاقة بالمنطق. بس هذا هو اللي عمل تعليق صغير حول منحنى المنطق. هذا بيشتغل في الطب. ابن سينا. ابن سينا. كتب في المنطق. كتب في المنطق. كتب. شو جاب الطب شو جاب الطب؟ طلعوا. كان عالم فلك ورياضيات وطب وفقه وقضاء ومنطق. تاع كله. اكيد منطق بيكون في كل شيء يعني، بس طلعوا كيف؟ باختصار لو كنا مصطفى في رام الله ورام الله في فلسطين، اذا فلسطين. هنا لما نحط الاشياء بهذا ضمن المنطق نكتبها بالمنطق، احنا بنستنتج انه ايش؟ مصطفى فلسطين، معناته في طريقه للاستنتاج. طب كانوا العرب والمسلمين بدوروا على شيء جديد يتعلموه، مصادر معرفة. طب هل ويصيروا يحطوا اذا كذا فكذا، اذا عشان يتفكروا، عشان يستنتجوا معلومة جديدة. من هذا السياق هبت تقريبا معظم العلماء الفلاسفة اللي اشتغلوا في المنطق عبر مئات او يعني خلينا بدناش نقول الاف، بس اكثر من 1000 سنة، وكل العلماء بيشتغلوا في المنطق. فاجى ابن سينا من الناس اللي اجوا على المنطق عشان يتعلم شيء جديد لايش؟ للطب. للطب. وحاول انه يستنتج اشياء ضمن المنطق اللي هم كانوا يشرحوا له اياه، وعمل تعليق قال في نهاية الموضوع، يقول اوه مش ممكن اننا نفصل المنطق عن اللغة، يعني غلط، يمكن غلط تحط المنطق لما تحط A و B و C و A and B و or C هذا ما بيقودكيش ولا لشيء. جوهر الاشياء، بس لما تحط for all x، بس x is a person y is car وهلم جرا، في معلومة بتكون مخزنة implicitly وين؟ داخل اللغة، داخل الكلمات اللي انت استعملتها من اللغة، مش A B C. وهاي العلاقة بين اللغة والمنطق لا يمكن فصلها. وهاي انا يعني هذا الموضوع له ابعاد ضخمة جدا، تاثيرات ضخمة جدا على مجرى الابحاث كلها كان. يعني المنطق مش ممكن يكون ما كان تفهمش اللي تخليك تستنتج. فعلى فكرة من هون احنا سمينا معهد الابحاث تبعنا ابن سينا، لانه هو بيجمع اللغة مع المنطق، لانه احنا بنشتغل اللغة والمنطق. ها؟ طيب فمن ابن سينا بلشوا يقولون العلماء بدهم يقولوا اذا مصطفى في رام الله ورام الله فلسطين، اذا مصطفى في فلسطين. وبلشت الابحاث من ايام ارسطو بجوز لحد هون، او خلينا اقول لحد ال 1200. هون من ال 1200 تقريبا انتقل الابحاث في علم المنطق من العرب طلعت. مش بجوز 1200، قول 1400، لانه معظم اللي كانوا يشتغلوا في المنطق، او خلينا نقول راحت زهوه الابحاث عند العالم العربي، وخاصة لما المسلمين تركوا الاندلس انتقلت الابحاث، لانه هذول كانوا يترجموا، يعني ابن رشد وغيره كان يترجم مش من العربي، من اليوناني للعربي، وبعدين من العربي للغات اخرى زي الفرنسي او الاسباني، لا كانوا هم نفسهم يترجم من اليوناني للاسباني البحث نفسه عشان ينشر العلم. ملاحظين هاي النقطة كيف؟ انه مش كان يجيب للغته، لا هو كان باخذ من عنده بترجم، ومن لغات ثانية وبترجم للغات ثانية. فخلينا نقول راحت زاوية الابحاث، انتقلت لاوروبا. اوروبا هو بجوز فرنسا، المانيا، المناطق هذيك، اسبانيا، وبلشت الابحاث. بس بطل علم المنطق تقريبا جزء من الفلسفة، صار علم المنطق روح ابعد على صار علم الرياضيات، على علم الرياضيات. يعني احنا اسوء شيء انا بشوفه لما درس المنطق ويمكن تحته ماث، يعني في تناقض اصلا. هو يتبع بالمدارس لما في بدرسوا شوية منطق بكون من الرياضيات، الكل فكر انه رياضيات. هسه اليوم في ناس بتفكر IT كم. لا لا صحيح. هلا اللي بيصير انه بهاي الفترة كان في التغير في هذا التاريخ. الفترة هاي صار في تغير، من هون احنا ال IT استلموا المنطق. من هان وطالع، من هان وطالع صار. هلا اللي بيشتغلوا عدد قليل جدا من اللي بيشتغلوا في الرياضيات والفلسفة بيشتغلوا في المنطق. الكل بيشتغل، معظمهم اللي بيشتغلوا حقوا حقيقة وبنتجوا جايين من ال IT. فهون لما اجى ال IT، لما اجى الكمبيوتر، فصار ايش بدنا؟ او هيك بنقدر نحط ملايين ال facts ونستنتج وبسرعة. فصارت العملية ايش؟ automated. من هاي الفترة خلينا نقول من اول حتى لحد ال 2000 اذا بدي اسميه، كل الكلام كان جميل، ولكن كان الموضوع يتعلق في يعني ال reasoners. يعني عمركم شفتوا reasoner؟ انتوا هلا مش كل واحد عنده لابتوب وكمبيوتر والى اخره، عمركم شفتوا شيء بتحط له الاف ال facts وبيستنتج لك هيك لحاله؟ لا. اذا معناته بنحكي عن كلام فاضي احنا الى حد ما. هلا ايش اللي بدك تقوله هون؟ انه من هاي الفترة كان في ال reasoning procedures اللي حندرسها في كمان محاضرة الجاي. طريقه ال reasoning procedures كانت معقدة جدا وما تؤدي لنتائج، انجاز التعبير، او لا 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 scalable ولا user friendly، واهم من هذا كله انها ما كانت complete. بعدين بنفهم شو معنات complete. طلع شيء جديد بال 2001 تقريبا، plus minus سنة، بنسميه ال description logic. انتم بتعرفوا first order logic و propositional logic، مزبوط؟ اللي اخذتوه بال discrete math. بس هلا في شيء اسمه description logic، شيء ابسط واسهل وممكن نعمل فيه complete reasoning، بس لسه مش سريع. يعني ما بنقدرش نعمل عليه سرعة عالية جدا في ال automation. يعني لسه انا كتبت هون وين بصير scalable، بجوز بعد 2000 سنة. ما بنعرفش، بس على كل حال هاي خليني حبيت اصور صورة، احط لكم المنطق ضمن history معين. خلينا ناخذ refresh للي اخذتوه. هذا الامثلة كلها جايبها من كتاب ال discrete كمان. P or Q or R، هاي عبارة عن propositions. بتعرف شو يعني proposition؟ يعني بنقول الدنيا مطر، في ازمة على الطريق، الدنيا لونها حمراء، نحكي احنا ايش؟ facts، مزبوط؟ بس هاي ال facts قد تكون صحيحة وقد تكون خاطئة. هلا ال or بتعرفوا شو معناها، وال and بتعرفوا شو معناها، وال not بتعرفوا شو معناها. وهاي هلا هذا هو ال propositional logic، هاي الاشياء propositional logic، انه هاي proposition عبارة عن proposition. نقول الدنيا مطر، قد تكون صح وقد تكون. هلا حدا بيعطينا هاي وبيعطينا هاي وبعدين بيسأل هل هاي صحيحة؟ هلا كيف تعلمتوا انتم تثبتوا انها هاي صحيحة ولا مش صحيحة؟ ها؟ اخذتوها في ال discrete math. counter example بال truth table اللي كنا نسميه ال validity، متذكرين؟ هات نشوف ال validity. okay، هاي في كل الاحتمالات هون، وبعدين بنحط هاي الجملة، بنحط هاي الجملة، بنحط هاي الجملة وهاي الجملة، وبنحط هاي الجملة لحالها، يعني مش بناء على هذول بس، P or Q من هون. هلا هاي اهم شيء، هذول كل proposition، الدنيا مطر، في ازمة على الطريق، الدنيا حمراء، تاخروا الطلاب، ما انشرت السيارة، هذول propositions بيكونوا في الجملة. هلا كل الاحتمالات بنحطها، وبعدين حتى ايش احنا نشوف، بنحط الجملة هاي بنقول هاي ضمن هاي الاحتمالات، هاي الجملة هاي وين بتكون صحيحه وين بتكون خاطئه، وهاي الجملة وين بتكون صحيحه وين بتكون خاطئه. بعدين بنطلع بنقول اذا كانت هاي صحيحه وهاي صحيحه، طبعا هاي كمان ال query، هاي تبعتنا ال query او السؤال اللي سالنا عنه هل هو صحيح ولا لا؟ فبنحطه في المنطقة هاي، بنقول اذا كانت هاي true وهاي true لازم هاي تبقى true، true true، طلع مش هاي بتأدي لهي. هلا اذا اكتشفنا انه في واحدة منها يعني انها false، هاي معناته هاي invalid بنسميها، هاي الطريقة بنسميها validity of arguments، او هاي يعني هاي طريقة reasoning، مضبوط ولا لا؟ هاي طريقة استنتاج. يعني بنقول في أزمة على الطريق والدنيا مطر وفي شغل، ماشي نقول في شغل، فيش شغل، حط اي شيء، بنشرة السيارة اللي هو بس. وبعدين واحد بيسأل هل بيجي الاستاذ اليوم؟ يعني هل بيجي متأخر؟ هلا لا ما بتعرفيش. هلا اذا صار، هلا لاحظ انا مش الجمل الاولى اللي قلتها انتم افترضتوا انها true true true. احنا قلنا هاي الجملة بغض النظر لما تكون true في شيء، لما يكون true في شيء بيكون false. لما هاي true وهاي true ممكن يتاخر، لما هاي false وهاي كذا ممكن كذا. طريقة ال reasoning هاي بنسميها validity of arguments او enumeration method. فاهمين هاي؟ طيب هاي مثال اخر، بس example اخر نفس الشيء، انه عندنا P و Q R وعملنا كل يعني هاي الجملة هون وهاي الجملة هون وهاي الجملة حطيناها هون، بعدين قلنا true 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 او true true هون false، معناته هاي الجملة مش ممكن تكون صحيحه. هاي ال validity of argument ما فيش فيها شيء. السؤال اللي بساله انا شو اسمك؟ رنين. لو عندي مليون fact هون، مليون proposition، كم، او خلينا نبسط السؤال، كم proposition عندي هون انا؟ ثلاثة. كم row عندي هون؟ 8. 2 كل واحدة ثلاث احتمالات. 8. ما هو يصير تفكروا فيها، هم مهندسين عشان تاخذوا digital logic، صح؟ طيب لو عندي مليون، 2 مليون fact، عندي مليون، خلينا نقول مليون proposition، مليون، كل واحد 2 مليون، 2. اذا لو. لا علينا. هاي اذا هاي الطريقة هاي بنعلمها بس في مو introductions حتى ناخذ فكرة، بس هي مش عملية، مش scale. طيب متذكرين هذا المثال؟ هلا انا بدي احكي first order logic، هلا مش proposition، first order logic. متذكرينه؟ discrete، مثال discrete. طيب انا بقول لي في مثلث اسود فوق. شو معناها؟ كيف بنكتبها بال logic؟ For all circles x, x is above f. ايش؟ كل الدوائر فوق f بتيجي. كل الدوائر فوق f، مضبوط. صحيح. طيب يلا نكتب لي اياها بال logic. For all x For all x x x is a circle او circle. For all circle x. ايوه. x اكبر من فوق. ايش؟ x is above f. يعني بتحط f of x مثلا، و f ال function اللي هو is above يعني. هو above. X is above. هيك؟ Above. في عندنا سؤال عليها؟ For all x، لاحظ هاي القوس للكل. في عندنا إذا كانت x is a circle then x is above f. طيب هاي there is a square x في واحد مش for all such that x is black. ها؟ أول شيء وينهم؟ ال E. معناته يعني معنى في الآخر هون بسط الجملة في مربع أسود. في مربع أسود. كيف بكتبها؟ There exists x square square x such that x is square x and black and x and black x. طيب for all circles x there is a square y such that x and y have the same color. كل الدوائر لها مربع نفس اللون. شو معناها؟ كل الدوائر لونهن؟ لها مربع نفس اللون. إذا square y such that x and y have the same color، إنه في عندي كل لكل دوائر في مربع لها نفس لون لكل الدوائر؟ لكل دائرة، لكل دائرة في لون مقابل إلها مربع نفس اللون. نفس اللون. For all circle. For all x، وإذا كان ال x circle معناته في عندنا square y وال square كمان نفس. وانه y و x او ال square هذا وال circle هذه تكون ايش؟ انهم نفس اللون. الاخيرة تدرسوها لحالكم. يعني هذا مثال. ها؟ في عندنا ثلاث طلاب وفي عندنا منيو، المنيو مش مقسم يعني اجزاء، نسميها stations. سلطة سؤال اخر. هلا بدنا نحكي، لاحظوا مثلا يوتا شو اختار؟ green salad، spaghetti، و pie، و milk. وتم اختار اشياء اخرى. هلا بدنا نقول اول شيء مثلا هل في item ما حدش اختاره؟ لا كلنا. طب هل في واحد ما اختارش من كل ال stations هذول؟ في واحد، هي اول واحد بس هلا. ما اختارش. هلا لاحظوا كنا شو logic؟ An axiomatization of a domain، صح؟ Axiomatization of a domain. هلا شو يعني axiomatization؟ نكتبها بالجمل المنطقية، نوصف ال domain تبعنا منطقيا. هاتوا نوصفه. So an I, there exists an item I such that for all students as chose I. شو كيف نكتبها؟ Oh sorry، شو معناها؟ في item يعني كل في item كل الطلاب اختاروا، موافقين؟ موافقين؟ There is an item that was chosen by every student. الثاني أنا بدي أسويها يعني There exists a student S such that for all item I S choose I. يعني في student اختار جميع ال items. في student اختار جميع ال items. لا هيك معناها. صح. انا بحكي عن جملة مش شرط تكون صح. هيك معناها. هيك معناها. هذا شوف there is a student who chose every available item، صحيح؟ هيك معناها؟ معنى الجملة ممكن تكون صحيحة. بس false. طيب وهلم جرى بتكملوها في البيت. هلا لاحظوا انه هون في عندنا there exists for all، صح؟ هذول موجودات بال propositional logic. شو الفرق بين ال propositional logic وال first order logic؟ ها؟ شو الفرق بين ال propositional logic وال first order؟ نفس first في كل في ال exist وال all، بس هذا في الان ال first order logic فيه there exist وال for all، وال propositional logic بس ال operators and or and or not. صحيح؟ بالعكس. بالعكس؟ نعم مش بالعكس. هلا لاحظوا مزبوط، بس ال there exist وال for all لاحظوا انه فيها كمان متغيرات x y. بينما اورجيكم هذه اوضح. بينما هون هذا مثلا في عندنا هاي، شايفين كيف كتبناها هاي الجملة مثلا؟ احنا بنعبر عن هاي الجملة، هناك شو قلنا نعبر عنها كيف؟ ممكن نسميها P، كل الجملة block واحد P Q، ما كنا ندخل بالتفاصيل. ليه؟ لأنه ما فيش عندنا for all there exist، وفيش عندنا متغيرات. بس في and or و implies موجودات بال propositional logic و true false. فال propositional logic شيء بسيط جدا جدا. ال first order logic لا. ها؟ هو مش تعميم، هو first order logic تقريبا بتقدر يعني تعبر عن تعبر، تقدر تعبر عن كل اللي بدك اياه. بال propositional logic بدك تحط كل شيء في متغير، كله متغير واحد تسميه P، اذا هاي P true بس ما تقدر تدخل جوا P ولا جوا Q. ها؟ طيب هاي في حد عنده سؤال عن ال first order logic وال propositional logic؟ بدي مثال، حد يسأل بس انا بدي اسال السؤال. في عندنا هاي الجملة، ركزوا معي منيح هلا عشان اناقض نفسي، هسه بدي اناقض نفسي. شو معنى هاي؟ for all x، اذا كان ال employee x معناته person. شو يعني؟ كل employee هو person، كل student هو person، كل PhD student هو student. student تخيلوا subclass في ال UML. فكل اذا كل employee هو person، كل student هو person، كل PhD student هو student، كل PhD student هو employee، يعني زي هيك. ماشي؟ هلا كتبنا هاي الاشياء بال logic، عمركم شفتوا ال UML اللي بتعرفوه ولا ال ER مكتوب بال logic؟ مكتوب بال logic. حتى هذا هو الفصل هذا. طيب however، طب للي بدنا اياه؟ لليش بدنا اياه؟ عشان بس منظره جميل ال logic؟ اسهل. ال logic اسهل؟ اصعب. انا بقول لك اصعب، ال natural language اسهل، صح؟ طيب ليه بدنا اياه؟ عشان لما تبرمج لل databases ما لهاش علاقة. كمبيوتر ما فيش الا عشان نبرمج اللغة اللي بتعرفوها بالبرمجة ما لهاش علاقة. ليش؟ جد. جد. يعني السؤال مش غلط. ها؟ طيب هاتوا اعطيكم هالشغلة. المفروض زي ما قالوا العلماء، المفروض انه اعمل reasoning، يعني استنتاجات منطقية. هلا ها بس هي فيها هون اشكالية. هاتوا نشوف كيف. هاتوا نضيف هاي الجملة، نضيف هاي الجملة، نقول كل PhD student هو، يعني حطينا هذا الخط صح؟ شو الغلط؟ شو فائدة الجزء؟ ايش؟ هذا استنتاج. هذا المفروض استنتج. هذا implied. بناء على هذا implied. طيب اذا كان هذا implied، طب انا بقدر يسوي لي برنامج، انتبهوا على السؤال، مش انتم مبرمجين؟ انا بقدر اسوي لي برنامج اللي اعطيه الجمل منطقية وكل انهي جملة منهم implied. مش بهذا المثال بس، بشكل عام، في حدا بيقدر؟ هو المعنى ها؟ احكي احكي. المعنى تبع الجملة له دور يعني. المعنى الجملة له دور. ال graph، حول ال graph. حولوا ل graph. حول ال graph، من ال graph وبوجد relations بيناتهم. هذا إذا كانت كل العلاقة subclass of إنجاز التعبير أو هاي اللي بنسميها يعني implies. subclass يعني implies. إذا كانت هاي بجوز ارسم graph واعمل استنتاجات بسيطة، بس انا بعطيك cases ما. هلا هذا الموضوع مش سهل. هاي هي طريقه الرسم. لسه خذوا هالمشكلة الاعوص. بدي اضيف الجملة هاي. شو معناها هاي؟ مستحيل تلاقي واحد ايش؟ مهيبة. مهيبة. شو هاي الجملة معناها؟ يعني فيش تلاقيش طالب وموظف نفس الوقت. انت اسمك مهيبة؟ استاذ مشكلتي مش شايف الموضوع، مش شايف شيء. انت ايش اسمها؟ شو السؤال؟ شو هاي؟ شو هي معناها؟ تلاقيش موظف ويكون، تلاقيش حدا يكون موظف و student بنفس الوقت. طيب نلاقيش موظف و student بنفس الوقت. واحنا هون شو احكي؟ اللي student بتقول انه اللي student. بس هذول الجملتين بقول انه في، اذا في contradiction. طيب اذا كان في contradiction بالطريقة هاي، انا بقدر يعمل لي برنامج يكشف ال contradictions. قبل شوي سالت اذا هو بيقدر يعمل برنامج يكشف ايش؟ ال implications. ال contradiction تسويها. ال contradiction تسويها؟ المفروض يعني اذا انت مسوي برنامج مثل هاي بصير ادور حولها لجمل P and Q. لا بال first order كان له first order logic، حتى نفس الشيء في ال logic. هلا هاي المقارنة، هذول سؤالين، انه ليش احنا بدنا منطق؟ بدنا نقدر نعمل reasoning عليه، يعني نعطيه اشياء. احنا هون طبعا احنا في ال IT قصدي، يعني في مادة، مش بس مادة ال AI، في عالم الذكاء اللي بدنا نتوقعه من الكمبيوتر. انه اعطيكم مثال على هذول، خذوا مثلا شركة جوال قديش في عندها rule، لما تقول اذا حكى الواحد من الساعة الفلانية الى الساعة الفلانية وكان مثلا معاه فاتورة وكان مش عمره اكثر من 18 سنة وخذ الاف ال rules كلهن بدهن firing، طرق لها order طبعا، وممكن يكون في contradictions بينهن او implications، واذا ال implications ال system بيكون بطيء جدا، مش له داعي، احذفها. هاي اللي بكت هون احذفها، ما لهاش داعي عشان تريح العمليات الحسابيه في او ما يكونش contradictions. اذا في applications بدنا اياها، هذا في عالم ال business rules، بنحول الاشياء لمنطق وبعدين نروح نفكر ونعمل برنامج حولها. business rule engine. business rule engine. هلا هاي الاشياء مزبوط بدنا اذا من ال logic. ليش بدنا logic؟ بدي اجاوب على السؤال ليش بدنا logic؟ بدنا عشان ال reasoning، وال reasoning هو بدنا اياه يحسب implications ويحسب contradictions، وممكن نساله اسئلة يعني ذكية زي اللي في ال Prolog. بس في كمان بنستعمل المنطق احنا مرات في ال articles to be very precise، لانه معروف انه لما اقول كلام عادي قد يحتمل تاويلات وتفسيرات، ولكن لما احطه ضمن ال syntax تبع المنطق له ايش؟ تفسير واحد بس. طيب في ال logic agents حكي هلا اللي بدنا نقوله عن بشكل عام انه ال logic ال propositional logic انه له ايش؟ limitations، شفتوها انتم. ال limitations انه بقدرش ادخل داخل الجملة واحكي اللي بدي اياه. هلا خلينا هذا كل الكلام يعني شرحته في خلال الكلام. هلا في مرات بسميه بقى زمان كلمة ضلها تطلع كثير expert systems، knowledge bases، اللي هي بكلب هالجمل المنطقية ويكون عليها reasoning engine بس. اذا بدكم تشوفوا ال reasoner ك agent، انتم اخذتوا درستوا محمد chapter 2 اللي عن ال agents. اذا بدنا نشوف الموضوع انه في عندنا environment، في لها هون في عندنا input، تدخل المعلومة على inference engine. على فكرة ال inference engine عبارة عن برنامج بس برنامج. هلا ال facts وين ما تكون موجودة؟ في ال knowledge base. فهو بيستعمل ال knowledge، بيقول انت ممكن تسال هل بيجي الاستاذ اليوم الساعة 8 ولا لا؟ بجوز اعطيك معلومات اخرى، بس كمان بدك تستعمل background knowledge وتطلع او actions منها على هذا الاساس، ما في اي شيء ثاني. كيف هاي الاشياء سريعة سهلة جدا تقراوها. خلينا هلا اورجيكم شيء، لعبه مكتوبة ضمن المنطق. لعبه، هلا كل شيء لعبه. انا بصراحة بفهمش في الالعاب زيكم. انا عملت installations على عندي جهاز من 89 او 88، جهاز كمبيوتر. اول ما اشتريته حطيت عليه العاب لمدة شهرين بجوز. من هذاك اليوم لليوم ما عمريش عملت installation لالعاب، ما عمريش لعبت. فما بفهمش في هلا هاللعبة هاي انه في عندنا في شيء. هلا انتم اكتشفوا شو المنطق تاع اللعبة هاي. بدها هاي برمجتها مش في عملية ال search زي ما اخذنا، برمجتها بتزبطش الا او في ال logic. عملت لكم انا عنها فيديو. هي عادة انا ليش انا بحبش اشرح هاي اللعبة، بس لانه هسه بعيدها، بس لانه الكتاب كل ال chapter بانيها على اللعبة، فكنت بدي افهمكم اياها. هلا هذا بتذكر، لاحظ هون SP SP، معناته هون في نار، هون اذا S S S معناته الشيطان، وبتنكر. هلا بحط لكم اللعبة على الريتاج حتى اللي منكم. هلا هون وكأن احنا بنلعب على المكشوف، هون هي تعليمية، احنا كاشفين لك كل شيء تشوف فيه. هلا احنا بدنا نلعب على اللي مش مكشوف. بدك انت فكر انت. ها؟ هاتي نشوف هلا. ها في هون SP، اذا شو في هون؟ نار او الجوره. هلا فهو تنكل، اجى هون، يجي هون، اجى هون رجع فيها مع... اذا في S هون معناته اجى هون. طبعا في نسبه مخاطره مرات تكون. اذا وين الشيطان؟ اضربه سهل، خلص، ما هو لانه هون في S، S هون اكيد بيكون في S اللي هي smelly. طيب اجى هون SP معناته يجي هون مش فوق، لانه معناته هون في بيكون في، فاجى الكنز واخذ الكنز. هلا ففاز بدون ما يدخل على نسبة المخاطرة، ليه؟ وكأنه بشم ريحة الاشياء. اعيدها، اعيدها سريعا، خاصة الجزء الاخير من هلا. لاحظين؟ هاي رد عام. SP بيرجع، SP ما بيجيش هلا هون، صح؟ هلا هو بيمشي وبشوف، لازم يفكر. ها؟ كيف بيرجع؟ كيف بيعرف انه هاي SP؟ ما هو لا، اجى هلا ما جاش هون. في وحده. هسا S و S، هسا اذا بيجي هون في شيطان فبيعرف انه لازم يضرب الشيطان. نعم. هلا اجى هون، هلا هون لك SP، معناته 100% هون في، هاي كمان اخرى SP، معناته هون 100% في ال bit او في KFC. فبدون ما يدخل ليه؟ هلا هو هذول بيعبرن عن انه هون في بشم بشم ال S، بشم النار، وال SP اللي هي ال breeze. ف هاي حبيت بس بشكل سريع لانه في كثير وانتم بتقراوا في الكتاب كل الكلام عن هاي اللعبة. شو اسمها اللعبة؟ Wumpus. Wumpus فيها موجودة على اذا بدنا يعني عن جد بده اياها. وفي اشياء فيها من هاي عقد طبعا، هاي مش هاي بس، هاي بس تعليمية. يعني هذا version ثاني من اللعبة، هون مسميه bit bit. فاذا انت هون الجول زائد تاخذ عليه 1000، ال death بتاخذ عليه ناقص 1000، كل step بتروحها بتخسر علامة. اذا بدك تستعمل قوس عشان تطخ الشيطان بدك 10، بتخسر 10 علامات. هلا بنقول مثلا squares are turns to wumps are smelly، اللي هن اللي هي ال S اللي عن الشيطان، squares are turns to bit are breezy، وهلم جرا. طيب هلا بدنا نشوف شو اللي هو ال entailment. انا عمره شاف هاي ال symbol؟ في حدا عمره شاف هذا ال symbol؟ بنقول هاي entailment. Entail شو يعني entail؟ تتذكروا المثال ال validity of argument اللي جبته انا من discrete math، اللي عملنا enumeration لكل ال propositions. هلا قلنا كان في عندنا جملتين وبعدين قلنا اذا كذا. اذكركم فيه؟ هاي ال knowledge base وهاي الفا. هيك هاي ال knowledge base. بنسال هل ال knowledge base entails alpha؟ ورجيناكم هون كيف ممكن نفحص انها entails ولا لا. فهمتوا؟ فهلا بدنا نروح نشوف شو معنات ال entailment اللي ما اللي اللي الموجودة في ال logic. ف entailment means that one thing follows from another. هاي اذا هاي مشت هاي لازم تمشي. طيب knowledge base entails sentence alpha if and only if شو؟ إذا كانت alpha is true in all worlds where KB is true. يعني شو يعني؟ المثال اللي حكيناه knowledge base، ذكروا المثال كمان. إذا كان هذا true في شو ال worlds؟ ما احنا جربنا، مش ال worlds جربناهم من الاحتمالات. معي انتم؟ في ناس بتسرح. مش جربنا كل الاحتمالات؟ كلنا في ال entailment وين ما في in all worlds، هون سميناها worlds لان هاي كل الحالات مش بس الجدول يعني. اذا كان اذا alpha is true in all worlds where knowledge base، هاي معناها ال entailment. هلا شو بدي اشوف؟ انا بديش اشرح كل شيء، بس بدي اركز على كلمة موديل. شو معنات موديل؟ بنقول هاي الجملة المنطقية لها موديل، او بنقول كلمة person لها موديل. شو الموديل تاع كلمة person؟ شكل البني ادم. شكل البني ادم. لا لا، بالمنطق الموديل هم ال instances تاع person. ال instances كل الحالات. يعني كلمة person هي كلمة، أنا وأنت حالة أو instances من person. هلا مش كل ال instances هيك الموديل، خلينا نقول an instantiation، and مش the او all an instantiation ل person بنسميه instantiation. يعني مثلا واحد شو ال instantiation لكلمة person في صفنا اللي هو الناس الموجودة. Instantiation لكلمة كرسي في الصف ها الكراسي الموجودة. ها طيب، فالموديل الموديل لازم هاي النقطة تعلموها مليح، لأنه كل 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 يعني في علم المنطق الناس تحكي models، حتى تكون precise لازم تحكي في الموديل. هلا بنقول إنه M is a model of a sentence alpha. alpha طبعا ممكن تكون sentence، ممكن تكون relation أو predicate أو class واحد، مزبوط؟ خليكم معنا. هلا alpha we say M is a model of a sentence alpha if alpha is true in M. هلا في عندي مثال انا اوضح من هيك عن كلمة. شوفوا هاي الفا، هاي الفا نقول there exists for sorry for all x. شو معنى هاي الجملة؟ Circle x اذا او ايه اذا x above f، كل الدوائر كل الدوائر فوق f. هلا هذا موديل للجملة هاي، انه في عندي هيك، انه في عندي circle A و circle C و triangle F، وانها A موجودة في 3 و5 و C موجودة في 2 و4 و F موجودة في 3 و3. انسان هذا الشكل. طلع طلع شوي، طلع هون. هون صار. طلع هون. بس طالع. هلا هاي عبارة عن موديل، حالة instantiation لجملة الفا. هلا ممكن أنا أجيب موديل ثاني، ممكن أجيب موديل ثاني. طيب شو الموديل تبع ال schema، database schema تبعت ريتاج حاليا؟ Count. Count. ها؟ انت شو اسمك؟ نعم. يلا شو الموديل؟ في عندنا ريتاج، ريتاج عبارة عن database، database له schema. شو الموديل تبعها اليوم؟ طلاب اساتذة. ال data الموجودة مخزنة هلا، ال data المخزنه اليوم. فهمتوا علي؟ دائما ال data هي model لل schema، لانها it's an instantiation of the schema. فهمتوا علي؟ فعندنا هون فهمتوا شو معنات موديل؟ طيب شو ليش موقع الدائرة وهي نعتبرها instance؟ لا لا عبرنا عنها هون بس حتى انه هاي true. يعني لو انا غيرت هاي هون نبلش من هون، هون الخامس، لو انا غيرت الخمسة هاي حطيتها 2 ببطل الموديل، ببطل الموديل ماله valid بالنسبة لالفا. شفت كيف ليش؟ نعم. طبعا انا بتعرفوا بزعل اذا ما حدش بيسالني، بشعر حالي مرات في ناس بيقولوا انا خلص فاهمين مش اسال، لا لا معلش، بس عشان انا اسال فعل معي. انت بتفعل معي. فوضحت يعني ليش حطيت الموقع؟ عشان انا بدي افحص ال validity تاعت قصدي لما يكون عندك هيك زي هاي اي مشكلة، يعني اي بحط ال logic تاعه، ايش اللي باجي احطه كموديل؟ اي شيء بوصف ال هاي كيف؟ بالضبط. كيف مثلا؟ لا هون بدنا نحكي عن above، above كيف بدنا نعبر عنها؟ لا لا مش دائما انا بدي استعمل الموقع واحطه في هاي هيك، مش دائما بس عشان تقارن بين ال positions انها عشان اورجيكم انه في شيء above. بس ف لو كان في عندي انا زي ما تقول كيف ال schema تاعت ريتاج، طب ما هو ما فيها above صح؟ مش مشكلة، بس اهم شيء تفهموا انه الموديل هو هي arrangement معينة في الدنيا تنتمي الى، بحيث انه هاي ال arrangement ال instantiations يعبر عنها في جملة معينة. هاي او نقول هاي هذا الموديل، هاي موديل لهاي الجملة. وكاني صرت اشرح هون، انا بدي اجي اوقف هون. انا فعلا عشان. طيب في عندنا سؤال على شو الموديل؟ الموديل ضروري نفهمه مليح، لانه كله هلا بنحكي in terms of models. فبنقول في ال entailment هون بنقول knowledge base entails، مضبوط اللي بقول؟ صحيح اللي بقوله؟ مش كثير. طب ما قبل شوية ورجيتكم ايش؟ ايوه هي هاي اللي ورجيتكم اياها انا قبل شوية؟ طب اذا شو هاي، شو العلاقة بين هذول الاشارتين يا جار؟ شو اسمه؟ محمد. محمد، حتاخذني وقت احفظ الاسماء. هون هذيك كنا بنعمل زي inference منها. هلا هذه في افرد انه العلامة هي شحطه بدون، يعني شحطه وعليها مع. لا هاي I، هاي هون I. هذه في شحطه واحدة عمود عليها وفي حرف ال I. بنحكي عن طريق ال procedure اللي حسبناها هي I نقدر نوصل لهذا الاستنتاج، مش باي طريقه ثانية. شو معنى كلامه؟ يعني يمكن يكون في اكثر من procedure، مش بس. ايوه علي صوتك ما سمعناش. يمكن في اكثر من procedure نشتق منها الفا من ال knowledge base. نفحص انها entailed ولا لا، نشتق يعني نفحص انها entailed ولا لا. هلا entail بال logic بشكل عام اللي هي الشغلة اللي شفتوها قبل شوي. وفي لها زي اللي يساوي. هلا قلنا knowledge base entails alpha. بس انو اللي حدد؟ ما كناش نحدد، ما كناش نختار procedure معين. هلا هون بنكون ال procedure هذا كلنا انه knowledge base entails alpha. هلا هذا الكلام معناته في اكثر من procedure. طيب شو احسن procedure من هنا؟ الاسرع. الاسرع واللي فيها information اقل. information اقل. لا هاي المشاكل مش هي اللي بتواجهنا في ال reasoning. اللي بيواجهنا في ال reasoning شيء انه بجيب معلومات غلط ولا لا اصلا ال procedure. يعني في شيء بنسميه sound. كيف قارنتوا بين ال search algorithms space complexity و time complexity؟ هلا من الاشياء اللي بنقارنها بين ال procedures اللي بتعمل ال entailment ال inferencing بنسميه soundness. Sound ال procedure، بنقول هذا ال procedure sound اذا او لما بتكون ال knowledge base entails alpha، ده من هذا ال procedure it's also true that the knowledge base entails alpha. في شو يعني؟ بدنا نفسرها. شو يعني؟ ساعدوني. يمكن ال procedure يعني معناته بنقول لما بيطلع جواب انه knowledge base entails alpha بيكون الجواب مظبوط. شو يعني؟ هلا هاي شيء knowledge base entails alpha، هاي مش ضمن procedure معين. لا هي يعني تقولي الحقيقة المطلقة يعني. يعني معطى بيكون مثلا. ها؟ Given يعني انه مثلا لا بنقول knowledge base entails alpha ولا لا بالواقع؟ بالواقع هل هي entails alpha ولا لا؟ هلا بعدين بنروح نعمل برنامج من هل بيطلع الجواب صح حسب الواقع ها ولا لا؟ فهاي بال logic بالمنطق، وهون في منطق procedure معين. في برنامج شو اسمك؟ رغدة. في برنامج رغدة هلا بتطلع entailment، هل ال entailment اللي اطلعتها صح؟ يعني هل كان لازم تطلع entailment ولا لا؟ هذا الكلام معناته انه مش كل ال procedures مالها sound. فهمت علي؟ يعني اذا اطلع جواب جواب يكون صح باختصار، اذا اطلع جواب معناته الجواب صح. يكون صح. في شيء شغله ثانية اللي هي completeness. لازم نطلع جواب. لازم نطلع جواب. كل اجوبه تكون اذا كان هذا شو whenever ال knowledge base يعني في entailment. ها لاحظ اول واحد شو بقول؟ اذا طلع جواب بيكون الجواب صح. اذا طلع جواب بيكون الجواب صح. اذا كان في جواب. لاحظ هلا طيب، يعني بمعنى اخر بلكي ما طلعش جواب هون بضل sound sound، ممكن انه نعمل برنامج طلعش جواب بعلق الجهاز، بس اذا طلع جواب دائما الجواب صح. ال completeness لازم صح، انه اذا بيكون في جواب البرنامج هذا بيطلع، ال procedure بيطلع بطلع كل الجواب، بطلع الجواب. يعني اذا في جواب معناته الجواب، اذا طلع جواب جواب صح بنسميه sound. هلا اذا في جواب لازم يطلعه بنسميه يكون هذا ال procedure complete. طيب سؤال شو اسمك؟ اياد. اياد، هل ال first order logic sound ولا complete؟ تنتين مع بعض. ايش؟ تنتين مع بعض. sound يعني. first order logic، ال first order logic sound مش كل جواب بيطلعه صحيح. صح صح هاي. complete بس مش complete بس مش طيب انا بقول لكم شغله، السؤال تبعي غلط. السؤال تبعي غلط، بس انا بعرفه غلط. شو اسمك؟ دعاء. يعني ممكن ما يكون الجواب يعني موجود اصلا. السؤال تبعي غلط. شو يعني؟ قلت ال first order logic، كنت بسأل ال first order logic sound ولا complete؟ صاروا يقولوا sound complete، قلت لهم سؤالي غلط اصلا، شو غلط السؤال؟ ال first order logic it's logic مش procedure، مش برنامج. هي اللي دائما الطلاب بضلوا يخربشوا فيها. طيب okay، في اشياء كمان ندرسها بعدين. في شغله سريعة ضايل عندي بس ابو ثلاث slides. ال first order ال propositional logic هيو قلنا في عندنا ايه؟ في عندنا false، true، ال not، ال and، ال or، ال implies، ال if and only if، بتعرفوا هذا ال syntax تبعه. وال semantics تبعه انه شو معنات ال not S؟ بتقول ال not S is true if and only if S is false. S1 and S2 is true if and only if S1 is true and هي بس ال and باللغة. وفيش شيء فيهم، إذا فيهم إذا وجدتوا فيهم أي شيء بتسألوني. بنقول مثلا هاي في البيت في ال game تبعتنا بنقول P 1 و 2 false، شو يعني؟ يعني فيش بيت في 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 واحد واحد اثنين. بنقول هل في bit في 2 2؟ bit يعني في المثال تبعنا زي النار كان، هل في نار في 2 2؟ true او هيك بنعبر عنها بس. وبعدين ممكن نكتب جملة بنقول not P كذا و و و و هاي كيف بنمثل، ماشي؟ وال knowledge base ممكن نكتب ال knowledge base بنقول let مثلا P i j be true if there is a bit in كذا. يعني في اللعبة يعني هون شرحت لكم كل شيء بس قاعد بعمل سمري. انه في اللعبة كيف بمثل الاشياء في المنطق، ممكن في اللعبة تحديدا للعبة بمثلها بانه بيكون مثلا عندي هون مثلا breeze، breeze اللي هي ال S P كما في اللعبة. مثلا واحد واحد، هذا الكلام شو معناته؟ انه في bit يا في واحد اثنين يا في اثنين واحد. اذا كان ال breeze في 2 1 معناته بيكون في عندنا bit في واحد واحد او اثنين اثنين او ثلاثة واحد. شفتوا كيف؟ بمثل if and only اذا هون في bed معناته بقى لازم يبقى في breeze، يعني breeze نسيم يعني معناها. فهي هي بس هذا بنكمل. لا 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 لسه ما خلصتش المحاضرة. بدي احكي عن ال validity and هلا بنقول statement is valid، هذول ما فيهم شيء. شو يعني statement is valid في ال logic؟ انها دائما true، يعني لو A or not A شو معناه؟ في اي حال من الحالات بتلك هاي false؟ فالجمل اللي دائما true بنسميها valid. ال entailment so validity هاي ما مش مشكلة بدناش فيها. هلا sentence is satisfiable، ونقول شو يعني satisfiable؟ if it is true in some models، انه إلها موديل، يعني اذا الجملة ممكن يكون لها موديل على الاقل واحد، على الاقل واحد في اي وقت في الدنيا تنطبق عليه. يعني بتتذكروا ال PhD student لما حطيت ال intersection equal phi؟ هذيك هون ال PhD student ولا يمكن يكون له موديل. قلنا لانه تقاطعهم phi، لانه تقاطعهم phi، فمش satisfiable. فاي شيء ممكن يكون له موديل ولو مرة واحدة في التاريخ ممكن يكون له، مش شرط له اليوم، ممكن يكون له بنكون satisfiable، واذا لا مش satisfiable. هاي كل ما هنالك. هلا اذا knowledge base contains alpha if and، هذا هو اللي بنحكي عنه المرة الجاية كل معظم شغلنا. لما تكون ال knowledge base contains alpha if and only if knowledge base and not alpha is unsatisfiable. لا، في حدا بيقول لي هاي هي معناها هاي. لا مش معناها هاي. هلا بنقول ساعدونا على نفهم هاي. Knowledge base entails alpha if and only if the knowledge base and not alpha is unsatisfied. هاي انا كيف بدي اثبت يا رواد انه knowledge base entails alpha؟ اذا هذا الشرط تحقق. العكس ما اذا ما بقدرش ما بقدرش اجيب ولا موديل. بثبتها بالعكس. العكس كيف؟ اذا ما بقدرش اجيب ولا موديل يعني. بنفيها ما بقدرش اجيب ولا ما بقدرش اجيب ولا موديل. ما بقدرش اجيب ولا موديل ولا موديل لنفي هيك؟ لا هي ساعدوني بالتعبير. ما بقدرش اجيب ولا موديل يثبت انه النفي صح. بتصفي كيف يعني؟ ما فهمناش. بجيب تناقض، شيء بيناقض. ها احنا بنحكي انه knowledge base entails alpha، تثبتها كيف؟ بحولها لهاي وبقول هاي لازم تكون unsatisfied. يعني ما بقدرش شو يعني شو حولتها لهاي؟ وكأني نفيت، والنفي لازم يكون unsatisfied. يعني معناته ال knowledge base. شفتوا كيف؟ هيك هيك بنشتغل. فال satisfiability قلنا بنقول مثلا phi is satisfiable if there is some model او some interpretation that satisfies alpha. Unsatisfiable اذا فيش لها موديل. Falsifiable خلينا نقول valid، ال tautology بنسميها valid انه اذا دائما true. Falsifiable falsifiable if there is some I انه في R that does not satisfy. شو معناها؟ لازم تكون true لكل الحالات، اذا في وحده فيها خطأ بتزبطش. اذا في وحده فيها غلط معناها بتصير هيك. شو قصدهم؟ There is some I that entails phi and does not satisfy. If there is some I، شو معناها؟ بدي كلمات أخرى. في عنصر واحد على الأقل. بدي أنت تساعدهم. ممكن تكون خطأ في بعض الكيس. يعني وين الجملة بنسميها falsifiable؟ بيكون طيب. هلا لحد هنا احنا خلصنا لحد اليوم، درسنا بشكل عام تاريخ منطق وبسميها انا هاي يعني كوكتيل من المواضيع، ووضحت لكم ال propositional logic، ووضحت لكم بعض المفاهيم شو يعني موديل، شو يعني validity، شو يعني satisfiability. بنكون جاهزين المحاضرة الجاي ندرس اللي هو طريق كيف يعني reasoning procedures. حناخذ يمكن 3 reasoning procedures او 4 في ال propositional. المحاضرة الجاية بنخلصه. المحاضرة اللي بعدها نفس هذول ال reasoning procedures نطبقهم لل first order logic. فعشان بدنا نتعلم كيف نعمل reasoning في ال first order، في ال propositional logic، وبعدين بال first order logic. في حدا عنده اي سؤال شباب؟ ها؟ طيب، يعطيكم العافية.